كثيرا ما نرغب في علاج طيورنا. يتم تقديم العلاج غالبا رغم إن كان الدواء عبارة عن حبوب أو بودرة أو سائل. غالبا ما يتم تقديمه في مشربيات الماء. بعض الطيور في الحالات المرضية لا تقوم بشرب الماء كثيرا، لذلك في هذه الحالة سوف يتأخر العلاج وتمتد مدته. لذا كحل مثالي لتقديم العلاج مباشرة للطائر في حالة إن كان لا يشرب الماء كثيرا، فيجب أن نقوم بإعطاء أو إشراب الطائر للماء رغما عنه. لكن إن كان الطائر يشرب الماء بالكمية العادية أو بكمية زائدة فذلك سيسهل العلاج. لكن في حالة امتناع الطائر عن شرب المياه العلاج أو تقليل الكمية التي يشربها عن العادة، فيجب أن نقوم بإشراب الطائر عبر محقنة يدوية، عبر إدخال الأنبوب البلاستيكي أو الصلب في الجهة اليسرى من الفم. في هذه الحالة يجب استعمال الأنابيب التي تقوم بإدخالها عبر مريء الطائر. كما تشاهدون يمكن استعمال الأنابيب البلاستيكية، لكن في بعض الفصائل يفضل تقديمها عبر الأنابيب الصلبة، لأنها سوف تقوم بقدم أو تقطيع تلك الأنابيب البلاستيكية. يجب تقديم مليمتر واحد في الصباح ومليلتر واحد في المساء، أي مرتين في اليوم أو 3 مرات في اليوم على حسب تقدم الحالة المرضية للطائر. وأيضا يمكنك تعريض الطائر لأشعة الشمس المباشرة، ولا تنسى إضافة الدواء للمشربية التي ستقوم بوضعها للطائر، فيمكن أن يشرب أكثر من الدواء. ولا تنسوا أن تقوموا بترك جهة معينة من القفص محمية من الشمس المباشرة، بحيث يجد الطائر مأوى أو ظل من أشعة الشمس المباشرة إذا احتاج إليه، لأن الأشعة الشمس المباشرة يمكن أن تؤثر سلبا على الطائر وتعرضه لضربات الشمس.